اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، واهلا بيكم في فيديو جديد وشقة جديدة. وبصراحة حضراتكم وحشتوني جدا جدا جدا، بس راجعه لكم بشقة قمر. شقتنا النهارده من حدائق اكتوبر، وشوفوا بقى الجمال اللي هتلاقوه في الشقة من جبسون بورد، من الوان، من تفاصيل. حطينا لايك للفيديو النهارده، واللي اول مرة يشوفنا في القناة يا ريت تشترك معانا. كل فيديو في افكار في التنظيم والترتيب والديكور والالوان والتنسيق. لو عروسة بتجهزي أو ست بيت بتجددي بيتك، كل فيديو هتخرجوا منه بفكرة مفيدة بإذن الله. بصوا بقى الشقة النهاردة زي ما حضراتكم شايفين، تصميم الشركة الهندسية أرت ديزاين. وأرت ديزاين مشهور عنه الجمال والتفاصيل. بيستلم الشقة منك على الطوب الأحمر، حضرتك بتسلميها بالطريقة دي. بيعمل جبسن بورد ودهانات وكهرباء وتأسيس سباكة وفرش وسجاد، أدوات كهربائية، موبيليا. كل التفاصيل حتى الاكسسوارز، كل التفاصيل دي ارت ديزاين هو المسؤول عنها. شقة النهارده تفاصيلها رائعة جدا. بصوا بقى الجمال. هنا في الريسبشن، في السفرة، في انتري، ادي البوفيه او البار. طبعا فكرة الطابلوهات ما عادش حد بيستخدم الطابلوهات قوي اكتر من المرايات. المرايات فكرتها حلوة جدا ومش مكلفة، وتحسي كمان هي بتدي اضاءة. بصوا ستاير والبرائع سيمبل، وبدال في بيت ستارة يبقى فكرة البرائع الأوفر ملهاش أي لازمة. شايفين جمال السفرة، الكراسي متنجدة بشكل طولي، الخطوط والقماش. بصوا كله بالدرجات الأوف وايت، مع كنبة واحدة بس في درجة الكافيه. حلوة قوي. بصوا الكراسي والكوشنز، تناغم في الألوان رهيب. وجود اللون الأخضر أو الزرع سواء كان طبيعي أو صناعي بيدي شكل ديكوري ولمسة حلوة جدا. كمان هنا الركنة مودرن برضه، متنجدة بشكل طولي، الخطوط بتاعتها واخدة من درجات الانتري. انتري رجلين استانلس، الترابيزة كمان استانلس. بصوا النجف مودرن قوي. جمال وتفاصيل. وجود اللون الجولد مع الاوف وايت، سواء كان في الكراسي بتاع التنجيد، في رجلين السفرة، في البار. كمان مع المرايات الإطار بتاعها جولد. السجادة بتاع السفرة لازم تبقى أزيد من الكراسي شوية، متبقاش تحت الكراسي بس. بصوا الإطار الجولد اللي موجود في كنبة الأنتريه حلو قوي. بصوا رجلين الستانلس. الركنة هنا 3 أجزاء أهي تنفصل عن بعضها. المساحة حلوة بتاع الريسبشن. الكوشنز في درجات الجولد، مع الجزء من التابلو الجولد، مع الترابيزة ستانلس بدور الجولد بدرجة الجولد. وكمان الأكسسوارز اللي موجود تحت مكتبة التلفزيون. الجبسون بورد سيمبل قوي، مجرد اضاءات فيه، مجرد بيت ستاره. ودي من الحاجات الرائعه، لو هتعملي جبسون بورد يبقى بالشكل ده، بلاش الافوره في الجبسون بورد. هنا المطبخ امريكان مفتوح على الصاله. بصوا تقفيله المطبخ، ارت ديزاين هو اللي بيعمل المطبخ. الادوات الكهربائيه، بوتاجاز هنا بلت ان مع الفرن. عاوزه اتكلم في حكايه البلت ان هنا يا بنات. في ظل الاسعار الجامده قوي هنا، التلاجة والغسالة الأطباق كل ده هو اللي بيعمله. هو اللي بيبقى طبعا الاتفاق، طبعا بيتفق معاك في الشقة بالمتر، شامل بقى كل التفاصيل اللي حضراتكم شفتوها دي. لو انا هشتري بيلت ان وهشتري فرن، يعني انا شايفه ان الاتنين ما بيفرقوش عن الفرن العادي، البوتاجاز العادي اللي بفرن تحته. هو مجرد لمسه ديكوريه. ولو انا هحط زي ما هم حاطين هنا البوتاجاز تحت اسفل فرن تحت البوتاجاز، يبقى ملوش لازمه ان انا اجيب بلت ان. ان انا هجيب فرن وبلت ان، يبقى الفرن هيبقى فوق عشان ما اوطيش، لكن انا احطه بالطريقه دي يبقى هو شكله شكل البوتاجاز. يبقى مصاريف على الفاضي كتير جدا، خاصه ان حضراتكم عارفين، او البنات الامارات اللي لسه عرايس عارفين ان الاسعار بقت مهوله في البلت ان والفرن. يبقى الافضل ان انا اجيب بوتاجاز عادي. ودي وجهه نظر طبعا، وانتوا كل واحد اقدر بظروفه ومقدرته. ده اول حمام، حمام الضيوف او حمام اللي في الصاله او الريسبشن، بيبقى مساحته صغيره، ومع ذلك هم حاطين كمان في كابينه شاور. بصوا تفاصيل الحمام. الحاجات اللي بتعجبني قوي في ارت ديزاين تفاصيلهم في الحمام بتبقى حلوه جدا اهو. بصوا هندخل هنا اول اوضه. بصوا الاوضه هنا اوضه اطفال فيها اكتر من سرير، استغل المساحه صح. هنا 3 سراير. بصوا السرير التاني بسلم. كمان مساحة السرير مش كبيرة، يعني فرد واحد. والأوضة دي تمشي أطفال وتمشي شبابي.
ديكورها. وده الحاجات اللي انا بحب دايما وانا بعمل الاوض الاطفال، ان الديكور يبقى شبابي اكتر، لان الولاد ما شاء الله بيكبروا بسرعه، وتحسي ان الاوضه اللي بقى فيها تفاصيل اطفال قوي بتبقى مزعجه للولاد لما يكبروا شويه، حتى لو دخلوا سن المراهقه. بصوا التفاصيل سيمبل جدا، ما عدا الدبدوب عاطيني شكل الأطفال. هنا السلم ده أدراج بتتفتح ومتنجدة من بره، فبتبقى وحدات تخزين. دايما استغلي المساحة في وحدات التخزين، سواء ميكانيزم تحت السرير، ميكانيزم في أنتريه، بيبقى حلو جدا جدا. بصوا مساحة الأوضة مش كبيرة، بس كل حاجة مكانها من غير ما تحسي إن العفش مضايقك أو خانقك. وحشتوني كتير، انا عارفه ان انا مقصره جدا. يا ريت دعم من حضراتكم للفيديو، بلايكات كتير وتعليقات منكم عشان يوصل لاكبر عدد من المشاهدين، ونقدر كمان ننزل كل فترة أكتر ما بنطول الفترات اللي بنقعد فيها. بصوا الأوضة التانية، بيعجبني كمان الفرش، سواء كان ملايات أو تنجيد. الملايات سيمبل، مجرد بس اللون الكافيه مع الأوف وايت، حلو جدا. أدي الأوضة التانية، السرير متنجد من تحت. بصوا الجمال بتاع الأوضة. الإضاءات، دايما الإضاءات الليد يا بنات مش غالية، بتعمل عظمة، سواء تحت سرير، سواء في بيت الستارة، سواء في دريسنج، سواء في مطبخ، حلوة جدا جدا. بصوا الدولاب، الأبواب هنا مصفحة، والتجليد بتاعها. الأبواب كمان، الباب بتاع الشقة الرئيسي، بتاع الطرقة اللي بتودي لأوض النوم، وده بيعجبني أوي. دايما في أرت ديزاين هما بيعملوا خصوصية عن الريسبشن، عن أوض النوم. بصوا جمال البيبان، معظم البيبان دي مستوردة، عشان كده أرت ديزاين ممكن يحط مبلغ في التشطيب، لكن بيهتم بتفاصيلك، وبتحسي إن أوضك مختلفة، مش أوضة نوم موجودة عند كل حد. بيعملك الأوضة بالمقاس بتفاصيل وفقا للمكان اللي انت فيه. بصوا حاطة تابلوهات مختلفة، البيت الستارة والجبسون بورد رائع جدا. دي الأوضة الماستر، بصوا بقى جمال الأوضة الماستر. نستمتع بقى بكل التفاصيل اللي هتشوفوها هنا. ده الحمام، حمام فيه شاشة. بصوا جمال الحمام والتفاصيل اللي فيه. انا من هنا بشكر مهندس محمد السيد، قد ايه حد رائع جدا، حد راقي جدا في التعامل. شركة ارت ديزاين مش مجرد شركة هندسية، شركة فيها وجه خير كتير جدا، بيطلع اطعام كتير جدا، مسابقات دينية، بتدعم ناس محتاجين. الشركة دي بتفتح تعاقدات 4 مرات في السنة، كل 3 شهور، وبيفتحوا للعميل القديم عندهم في أي وقت، لكن أي عملاء جديد بتفتح بتوقيت معين، لأن ما شاء الله التعاقدات عندهم كبيرة، ولأنهم بياخدوا وقت عشان يطلعوا الشقة بالشكل الرائع ده، فمش بياخدوا شغل وبس بيقلبوا، بياخدوا الشقة بكل تفاصيلها. ادي الحمام، شايفين الأوضة بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك، مساحتها كبيرة جدا. دايما هما بيهتموا أوي بالأوضة الماستر. الفواصل بقى اللي معمولة من إزاز، اللي عليه رسومات دي حلوة قوي. بصوا بقى جمال السرير، تحفة. التنجيد اللي وراه، الظهر كله متنجد، الحيطة بدل يبقى ظهر سرير. الدريسنج رائع، الدريسنج اللي باللون الفاميل الإزاز بتاعه ده أنا شخصيا بحبه قوي. بصوا الجزء ده زي جزء قاعد عليه بشكل حلو قوي. اتمنى فيديو النهارده يكون نال اعجاب حضراتكم. متنسوش دعمكم القناه بلايك وكومنت سبسكرايب.